السلام عليكم. اليوم عندنا حصة ثالثة متوسط. هاي ميس. هاي عندنا هاي فرح يتحوس. اوكي معليش ان شاء الله تحويسه مليحة. دونك عندي اماني اليوم. اماني انت ياكي ميس دوزيام صح؟ يا خلاص اوكي انفال نشكر عليكم ايضا نعم. وفرح تحوسي فرح يا ميس نقرا. اكيد عندنا هاد السوجي سي ان دوفوار تاع دوزيام اني دي بروميير تريمستر. اوكي سو نيميرو 2 سي ان سوجي كيف يحكي على كيما بروميير تريمستر كيف نفس الطريقه نفس لي كاستيون حيتعاودوا. اوكي عندي ان تكست. اوكي الان واش عندي هنا؟ عندي نيميرو 1 compréhension de l'écrit. سو عندي souligner la bonne réponse. Ce texte est un conte, article de presse ou le poème. اللي تجاوبني تقول لي وعلاش. اوكي سو عندي نسيبة. Yes, miss. نسيبة Ce texte est un article de presse. وعلاش؟ Parce que c'est un fait divers. Article de presse, c'est un fait divers ou le bref. Exactement, c'est un fait divers. اوكي ما كنتش bref ماشي un poème. اوكي ماشي un conte une conte là. C'est un article de presse parce que c'est un fait divers. Very good. Yes. C'est un article علاش؟ parce que une bijouterie a été cambriolée à Alger. So يعني كيش يقولوها؟ une bijouterie هي تاع السيارة. c'est ça. اللي يبيعوا فيها الذهب. فوالا حاجة الذهب. سرق في ألجير. السيار فوالا. عندي سي. وين كاين سيار في بليده؟ باب السبت لا كاين باب السبت، كاين خازمي، كاين بزاف باب الجزائر، كان حل واحد جديد باب فوالا. دونك عندي بي قالك سو تكست بارل دان ميفي اكسيدون ولا انسوليت. رشا نجاوب. عندي رشا. جاوب. هاي ميس. هاي تفضلي رشا. I'm good. هاي جاوب. عندي رشا. قلنا رشا من بعد بدو نتايا من بعد. رشا تفضلي. بي. How are you? I'm good, thank you. هاي شهلة تشيب. How are you شهلة؟ وينك يا شاكي؟ هنايا. هذا بدينا نعم. يا ما يشرو طارنا كنا نقصر ده ما كان. يا قولي يا رشا. Yes. اوكي عندك بي قلنا سو تكست بارل دان ميفي اكسيدون ولا انسوليت. واش نقولوا؟ ميفي. اكسيدون. اكزاكتومون. فرنسي اليوم. فرنسي ساعة فرنسية ساعة إنجليزية. معليش ماما؟ أكيد صح. هاي هنا في السي لا كاستيون سي شو نقولوا؟ هاي الأولى ميس. الأولى ولا راكونت لي زافونت دو بيجوتي ولا غابورتي ان ديلي دو فول. أباك وثاني حيزني ودخلت مانيش فاهمة مليح الدرس. ما كاش مشكل. شكون يجاوبها؟ معليش خذي راحتك. عندي غادة. بدو أو معنا بدو معنا بدو. ديلي دو فول. سي لوتور رابورتي ديلتي دو فول. رابورت ان ديلي دو فول. علاش تكفى هكا؟ علاش؟ لا ديلي ميس هو تفهمي فيه ميس. بيجوتي. Voilà, ça je قالك هنا trois personnes munies d'armes blanches ont été attaquées hier à un bijoutier situé à Alger, blabla, ok. C'est alors qu'il a été reçu pris par, ok. لما نقولوا fait le portrait d'un personnage معناتها l'auteur اللي كتب هو يقول أنا je, ok. تسمى هو le personnage. هو احنا ما عندناش je لا ما عندناش هذه, ok. Non, il fait pas le portrait du personnage. تسمى هو ماشي البيرسوناج. هو يحكي على بيجوتي سرقت. اوكي قال لك واش قال لك؟ لا ميس حنا البارح درنا برودكسيون اكريت في القسم، كاين بزاف معانا غلطوا وداروا قاعدوا يقولوا شغل يحكيو هما قاعدوا يقولوا جو. قالت لنا البروف تاعنا قالت لنا ما يكزيستيش لو برونون بيرسونال جو في لا بريف.
فوالا لما يقول لك لما يقول لك في لو بورتري دان بيرسوناج معناتها هذا لوتور يحكي على بلي هو سي لوي لو بيرسوناج سي لوي كما نقولوا هو كما نقولوا لو بيرسوناج في النص سي صا لكن هو ماشي هو لانه واش يحكي على اون بيجوتري سرقوها يحكي ايضا قال لك على لا فيكتيم اوكي ايتي ايفاكوي يحكي واش يحكي سيلون لي تيموانياج les malfaiteurs اوكي اون poignardé la bijoutier avant اوكي سو ما يحكيش اسمها هذه نو اوكي قد raconte les aventures d'un bijoutier لا سي با les aventures اوكي هو سي ان رابورت ان ديلي دو فول اوكي سي بور سا نحكيو على كما نقولوا يحكي لنا على ميس ان ديلي هو شغل ان ميستير جريمه ما سمعتكش يعني جريمه ولا لا يعني حاجه صارت اوكي حاجه صارت ان ديلي دو فول يعني صارت ان ديلي دو فول ولا ان ديلي يعني حاجه صارت متعلقه بالفول اوكي ديلي ميس ديلي هو شغل سينونيم دو ميفي فوالا اكزاكتومون وين دان رحاب اكيد وليتي معنا رحاب نعم بس شو انت وش يكسروا محمد وش يكسروا محمد وعبد الحق نعم دونك شو عندي نيميرو 2 اوكي سو عندي à partir du texte complète le tableau suivant دائما عندنا عن تابلو يحكي على كي كوا و كونسيكونس نعرفوا بلي كونسيكونس وهي النتيجه ولا نقولوا واش صار ابخي بهذا نقولوا واش صار بهذا الحكايه كامل سو كي نقولوا كي وين اماني سكتبي اماني ياس كي اماني كي نقولوا كي واش نقولوا كي بيرسوناج يا لكن واش نقولوا بيرسوناج لا الصوري تاعي ما لقيتهاش سو عندنا لا نقولوا كي واش نقولوا هاي ميس هاي البيجوتي لما نقولوا كي عندنا لاكسيدون اوكي دار ما بلانش يس هاي 3 بيرسون ميس يس هاي بروميير الاخر باغ اولى يس بيرسون بيرسون بلان اوكي عندي نيميرو 2 واش عندي كوا ماذا يس واش نقولوا كوا واش نقولوا ميس بيجوتي اللي مالفيت لا لما نقول لك كوا واش صار نقول لك اون بيجوتي ايتي كومبريولي معناتها يعني كاين سيار ولا سرقوه من بعد نحكي ولا الاخر شي صار اللي تي 2 ميس كان هاكي حل جوجل ميت نعم اش قالت لي ميس قالت لك حل جوجل ميت لا ما حليتوش لكن لان اخر مره ما عرفتش نسكر في الدو جروب وقعت لها غير تعاود لما نقولوا كان شكون يقول لي كان امبريونداج دان بيجوتي لا نقولوا كان وقتاش ميس افون ايير ما كاينش داش مونطون دام هيك دو لا سيتي دي il était 19h et les bus ساعة على 19 ساعة ها هيك لو بيجو رئيسي سو قال لك افونتيير اوكي ميس هذيك تاع 19 قال لك من كان البيجوتي في لا بيجوتري تاعو فوالا قال بصح من صرا ما فيه كانت افون ايير So, ok, quand voilà, il était 19h que le bijoutier a été en train d'enlever le bijoutier مش كاين ينحي سلعتها على 7 العشية، اوكي؟ لكن احنا نحسب وقتاش صارت هذه العبسة، وقتاش صارت، اوكي؟ مثل تاريخ النشر كان 23 أكتوبر 2002 Exactement, ça نقولوا avant-hier, ça veut dire ça veut quoi? Le 21, c'est ça? كي نقولوا افونتيير راح تكون 22 لا avant-hier, ماشي hier, avant-hier. افونتيير Voilà, hier c'est le 22, avant-hier c'est le 21. ميس ولا نقدر ما نكتبوش كاع لا دات نكتبوا غير افون ايير
يا بصح كيقول لك اتون باش نفصلوا باش ما تروحش النقطة نقولوا لهم 21 أكتوبر 2012 فوالا اوكي نقولوا باسكو عندنا افونتيير نقولوا افونتيير حنا نكتبها لو 23 حنا نقولوا لو 21 انا بوما نقول هكا نسينا مادام بصح علاه درتي لو 21 ما درتيش لو 23 لوغو محمد هذاك 23 هذاك تاريخ النشر أكتوبر فوالا مي هنا دايما كي نصيبوا هكا زعما 23 ولا 24 نقصوا له. لا سو قال لك هنا يفوت قايل النص اوكي سو هنا قال لك ليبرتي اوكي دي 23 تسمى الجورنال ليبرتي حطه لو 23 10 2012 اوكي لما كتب النص السيد واش قال لك 3 بيرسون مينوي دارم بلانش اون اتاكي افونتيير تسمى لو البارح 23 هي 21 سو لو البارح سي 21 ماشي 22 اوكي سي بور سا باسكو يقول لك لو كان تسمى لا دات توجور عندك كاين دات ولا لازم دابا يا اوميس لما نقولوا اوش وين اجي باسكو عند ياس ميس نعم عندي هنا اجي علاش كيف من عندك الصورة مالا نعم ما درناش ميس شو مثلا يبعثوا في الجروب قالوا لك حطينا جوجل ميت وين حطوا ما حطوا لهم حطي لهم في اوكي الان نكملوا لما نقولوا احنا قلنا كي اوكي كي هي 3 بيرسون موني دان نارم بلانش لما نقولوا ميس كونسيكونس النتائج ميس النتائج اكزاكتومون نقولوا كوا سي كوا عندنا كوا ان بيجوتري a été cambriolée لما نقولوا بوركوا ولا الكومون يا لما نقولوا كونسيكونس سي كوا واش نقولوا النتيجة النتيجة ميس تاع الحادث النتيجة ياس فوالا واش صار الحل Le fondé de Pigeonnier a affirmé que son frère est hors de danger. Voilà, very good, well done. Mais le propriétaire grièvement blessé. حميس ها هو كاع Mais le propriétaire grièvement blessé. فوالا نقولوا لا بيجوتري اوكي ولا نقولوا كيف اوكي لا بيجوتري ولا اللي يبيع اوكي واش نقولوا لا بيجوتري وين هي لا بيجوتري gravement blessé c'est ça grièvement blessé voilà ما كاين جرحى وكاين يا فوالا غريفمون بليسي يعني شغل دو سبيطار ومباديش هكا فوالا لا فو تاعك كيما تاع انفاس سبحان الله كيف سيرفيس دار سيرفيس هذا غرامون بليسي دونك واش عندي هنايا عندي next one اوكي next واش قال لك répond par vrai ou faux اوكي عندي la première question la bijouterie est située à la sortie de la cité de 2000 logements vrai ou faux Mais c'est vrai. وعلاش Mais c'est vrai. علاش Mais c'est faux. طلعينا النص هاي النص La cité de 2000 logements. logement very good c'est la cité قال لك la bijouterie est située à l'entrée de la cité de 2000 logements voilà précisément c'est là نحي هذا باش يبان مليح باسكو خبطه اوكي سنقولو ياس عندي نيميرو 2 سي سا ياس نيميرو 3 اوكي سا 3 قال لك la bijouterie est située à la sortie de 2000 logements نقولو وي باسكو علاش في النص اوكي في النص عندي ياس عندي هنايا premier paragraphe اوكي نقولو ياس ماشي ياس وي فري فري صحيح وخطأ ياس نقولو فري false and true
Yes. نقول له next one قال لك le propriétaire a été en train d'exposer sa marchandise. Vrai ou faux? فوق. علاش؟ وينها؟ ها هنايا قال لك هنا. Il était 19h le bijoutier. Le bijoutier était en train d'enlever sa marchandise exposée aux vitrines. C'est نقولوا faux. وعلاش faux؟ parce que le bijoutier ما كانش exposé كان ينحي فيها. اوكي هنا قال لك exposé. هو قال لك لا هو قال لك فوالا هو قال لك بوا غراندي واللي هي اكسبوزي. فوالا هنا كاين هنا d'enlever واللي كان exposé. À l'entrée de la cité. نعم فوالا. الآن وش عندي next one؟ عندي نيميرو قال لك هنايا قال لك le bijoutier a été poignardé par les malfaiteurs. طلعيها لنا باش نشوفوا النص. انا نقول فغي دابور باسكو شفتها مي بون عاود نشوفو. اوكي سو انا شفت مالفيتور غادي شفتها مش ما عرفت طلعتها. ميسرة جاي شوية ما شفتهاش. هنا وي يبان لي صحيحة ميس. صحيحة يس ممتازة ميس صح. Le bijoutier est mort. Tu vois ou pas? Vrai. قال لي بليسي وما والله ما علاش مور مش كاين ما ماشي تأذى بصح ما في اللي يموت. غيب مو بليسي. فوالا il est pas mort encore ما ماتش. اوكي مش كان مات كان يقول لك قال لك بليسي يعني تأذى برك. نعم صح نورمالمون لا فراز الاولى تجي فوق. علاه؟ باسكو ما كاينش جملة في النص ماشي لي كيما عطاوها لنا. قال لك بليسي مين. قال لك la bijouterie est située à la sortie de la cité de 2000 logements. اوكي وهناش قال لك un bijoutier situé à l'entrée de la cité de 2000 logements. كيف l'entrée la sortie هذه sorry yes هذه la sortie هذه l'entrée. هنا سي لونطري هنا مع الدخلات مع الدخلات عندي من لوجمون وين قال والخروج مع الخرجه صوتي تسمى لازم نقولوا فوق. شكرا انفال شكرا. ما اسمنيش انفال انا اماني. اماني صح جاوبت. اماني ولا انفال كيف عندي numéro 4 avant de s'emparer des bijoux. ok le mot souligner veut dire s'emparer, laisser, prendre ou cacher. شو معناتها جا s'emparer وش معناتها؟ s'emparer prendre. نعم. اصبر. مش prendre. ماشي cacher يس ماشي laisser أكيد يس prendre أكيد. فوالا. ميس فهمت ميس فاطيام. نعم. فهمت السؤال الرابع. السؤال الرابع قال لك le verbe s'emparer c'est وش معناتها؟ الكلمة اللي تدل الكلمة s'emparer من هذا الكلمات منها اللي تدل عليها. فوالا وش معناتها؟ اسكو معناتها كاشي معناتها prendre ومعناتها laisser ماشي هذه سي prendre definitely. اوكي اوكي now we have some grammar. complète le tableau suivant. عندي le verbe évacuer cambrioler عندي le nom d'action. وش معناتها le nom d'action؟ مش هذا تاع النوميزاسيون تاع وي ميس من فيرب تحولوا لنوم بس فوالا هلو ميس. نعم هاي وش قلنا نيميرو 5. اوكي كومبليت التابلو سويفون قال لك لو فيرب وعندنا لو نون داكسيون. عندي ايفاكيو شنو نقولوا ايفاكيو ولا نقولوا ايفاكياسيون. فيري جود ايفاكياسيون فوالا. سو عندي كامبريولي شنو نقولوا؟ كامبرولاج. كامبريولاج فوالا كامبريولاج فيري جود ويل دان. الان عندي لا باسيف فويس. اوكي كثير مهمه التلاميذ لان كاين بزاف ثاني ما قريناش زعما ما قريتوش. سو عندي باسيف فويس بزاف سهله لكن اللي ما قراهاش ما يديرهاش. اوكي اللي ما يقراش ما يطيحلوش.
ميس معليش ندير الجملة الأولى. اكيد. سو عندي transform les phrases suivantes à la forme passive. اللي ما قالش passive voice ما يركزش عليها بزاف، لكن لازم يعرفها. هذا ما كان. كنت تسمع فيا. أنا نسمع فيك عبد الحق. ايه مغني شهيرة وهنايا. انا وما رانيش نسمع في روحي. عبد الغني وينك؟ عبد الغني وينك؟ السلام عليكم ميس. عليكم السلام. وينك؟ راك ساكت هكا علاش؟ ميس يس نمبر 1 عندي. جي أول شي عندي فراز. وينها هي لا فراز؟ Les services de police ont déclenché une opération de recherche de malfaiteurs. اوكي سو دائما نشوفوا التلميذ نقولوا يعرف passive voice، نعرفوا وين هو السبجكت، وين هو لو فيرب، وين هو الأوبجي. نعم. هذه مالفيتور ميس معناها اون ديكلونشي ولا وش؟ واش معناتها malfaiteur؟ اون ديكلونشي. Les malfaiteurs, c'est malfaiteur, il y a كلمة مقسومة على اثنين. Il y a malfaiteur, c'est lui qui a fait du mal. Voilà, c'est lui qui fait du mal. C'est le malfaiteur. ميس يكونوا سراقين ولا Voilà, exactement, سراقين ولا. مجرمين ميس المجرمين. Voilà, مجرمين. Malfaiteur, c'est un mot composé. معناتها c'est la personne إنسان qui fait du mal, ok? On dit malfaiteur. C'est le verbe faire. Donc, à des passifs, il faut que ne savez pas. Une opération de recherche de malfaiteurs a été déclenchée par les services de police. Ok. Une opération, c'est une opération de recherche, ok? De recherche. نعم. مانيش فاهمة. نعاود دقيقة. سو دائما passive voice دقيقة باش التلميذ باش يفهم معايا. ده ما كان أنا نفهمك باش تفهمي الطريقة الأسهل. أوكي سو وينها هي نسيبة؟ وينها كاين نسيبة اش قالت لنا؟ قالت لك عندك كاين فراز هادية ونحولوها الباسيف فويس. دائما التلميذ اللي مازال فهم باسيف فويس نو يعرفها باسكو راح تقراها في الإنجليزية أيضا. نقراها بالانجلي لا ميم ميثود نفس الطريقة. سو واش عندي هنا؟ عندي اللي نحوسو دائما نحوسو سابجكت. اوكي نحوسو لي سيرفيس دو بوليس. اوكي هذا هو لو سوجي. اوكي سي ان سيرفيس دو بوليس. لو فيرب ان ديكلانشي هذا هو لو فيرب. اوكي عندنا لوبجي هو اون اوبيراسيون دو ريشيرش. اوكي دو مالفيتور. اوكي هذه كامل باسكو واش معناتها هذا السيرفيس دو بوليس ان ديكلانشي. اوكي ديكلانشي كوا؟ ديكلانشي اون اوبيراسيون دو ريشيرش. لما تروحي الباسيف فويس الأوبجي يرجع subject. اوكي ومن بعد نزيدولو لو فيرب نبدلوه بليس نديرو بار بليس الأوبجكت subject. سو عندي لو أوبجكت بليس لو فيرب بليس بار بليس لو subject. هذه القاعدة قاعدة ما نرجع من الأخر نولو لقدام. واش عندنا une opération de recherche هكا واش نديروها a été. نعم d'abord كي نقولوا ان ديكلونشي sur quel temps هذا هو في quel temps؟ في الباسي كومبوزي ميس. exactement passé composé. voilà c'est le passé composé. لما نحولوها إلى الباسيف فويس لو طون يقعد لو ميم. اوكي لو طون va rester le même. دونك إذا كانت هذا الباسي كومبوزي واش نديرو a été. يس a été واش نقولوا déclenché. A été déclenché par les services de police. Déclenché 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 par les services de police. Voilà de police هذه هي هكا نقولوا a déclenché par service de police. نقولوا la recherche de malfaiteurs نسيناها de malfaiteurs. سو لما نحبوا لا مالفيتور لما نحبوا نديروها واش عندنا قلنا هذا سي كوا هو عباره على الاوبجكت اللي يرجع هو اللي يرجع السبجكت. اوكي عندي اولا عندي ايتي عندي ايتي ديكلونشي واش عندنا لو فاب لو كده افوار سي سا بليس ايتي ديكلونشي سور كال باراهو في الباسي كومبوزي. باسي كومبوزي نديرو اكسيدير افوار. اوكي ا ايتي ديكلونشي. لو كان نحي واش معناتها؟ نقولوا هاد لوبيراسيون هادية اوكي
ايتي ديكلونشي معناتها هاد لوبيراسيون هي اللي ديكلونشات، هي خطا ماشي هي ديكلونشات، هي انا ايتي ديكلونشي معناتها ديكلونشاوها شكون ديكلونشاوها هما لا سيرفيس باغ لي سيرفيس دو بوليس. اوكي لازم نديرو باغ. هذه الاكتيف فويس. باسيف فويس هذه هي حتلقاها في كاتريام اني اون انغلي. ميسي وهذه اللي عطاوها لنا هما هذه الجمله كيما عطاوها لنا هما اكتيف باس فورم اكتيف. فورم اكتيف دائما كي نحاولوا من باسيف فويس نحاولوا من اكتيف فويس. اوكي نحاولوا من اكتيف فويس. هي بزاف سهله مازال لقيتوش باسكو مع هذا ما كنتش تقراو فيها بزاف ما لحقتوش لهاش لكن تلحقوا لها. اوكي حتلقى ممكن بعد الاختبار. ما قريتهاش المره اللي فاتت برك من شرحتيها فهمتها. ياس هذه هي القاعده نفسها ما تبدلش. اوكي وسورتو نتوما تخوازيام اني عندكم بزاف باسي كومبوزي توجور عندكم باسي كومبوزي دونك توجور لا ميم قاعده حتبدل ما تبدلش. اوكي عندي هنايا ايفاكيورا سي كال طون هذايا سي با الباسي كومبوزي سي فيتور فوالا لو فيتور. كي نقولوا الفيتور نفس الشيء واش قلنا الجمله لو فيرب في الاكتيف فويس كي تكون جمله في لو فيرب تاعها في الفيتور لما نحولها الباسيف فويس elle va rester في الفيوتشر. ما نقدرش نديرو الجمله باسيف فويس في الباسي امبوسيبل. اوكي سو اذا كانت هذه فيوتشر حنديرها فيوتشر. واش نقولوا هذه مثال لو بيجوتي تفوت لي نسايبه يس ميس يا لو بيجوتي هذه لو بيجوتي نقولوا يا لما نحولها الفيوتشر شنو نقولوا ميس وين راحت الجمله اللي نحولوها هذه نيميرو 7 هذه non sorry هذه la protection civile évacuera le bijoutier. شنو نقولوا le bijoutier sera évacué par la protection civile. voilà exactement هذا ما كان la protection civile c'est ça هذه هي. اوكي that's it. نسيبها مازال ما قراوهاش في السيت وفهمتها. اوكي الباقي ايضا لازم يفهمها بزاف سهله. اوكي القاعده تقول لك انه لو فيرب كيما يكون لو فيرب هنايا كيما حطوه هنايا كيف اذا كان باسي كومبوزي يبقى باسي كومبوزي واذا كان البريزون يبقى بريزون واذا كان فيوتشر يبقى فيوتشر. اوكي سالمون نعرفوا وين راهو الاوبجيكت وين راهو السبجيكت وين راهو لو فيرب. هذا ما كان ودائما بيان سور نقولوا لو بيجوتي سورا ايفاكوي بار ok évacuer voilà par la protection civile. هذا ما كان نزيدو par الفرنسيه والانجليزيه عندهم نفس القاعده كيف باسيف فويس. اوكي اللي مازال ما قراهاش ما كاش مشكل ما نركزش معاها الان لكن اديها فيها صوبك. هذا ما كان. اوكي عندي next one واش عندي نيميرو 8 لو تيتر دو تيكست يس هي ماشي واعره اماني. اوكي سو نديرو تمرين عليها حتشفي عليها من بعد. دائما شوفوا القاعده كي يكون لو طون هنا باسي كومبوزي حطوا تركزوا على ا اي تي. هذا ما كان. اوكي علاش ا اي تي باسكو عندنا اون اوبيراسيون عندنا وحده. اوكي باسكو وحده لو كان عندي بزاف ما نقولش ا تي واش نقولوا نعرفوا فيها تخفل الباسي كومبوزي فوالا نزيدوا لما يكون عندنا قلنا ا باسكو عندي اون اوبيراسيون وحده. لو كان عندي بزاف واش نقولوا كان درتنا لي زوبيراسيون exactement voilà on était voilà هذا ما كان. اوكي كي يكون عندك باسي كومبوزي نستعملوا ا اي تي ديكلونشي. نعم نعم تفضلي تعاود ميس. نعم نعم سورا ايفاكيي نحطوا اكسون yes évacuer ماشي er ماشي er yes ماشي er accent e yes l'accord de participer ميس دقيقة ما قريتيش في هذه بارتيسيباسي. نعم لا هي نعم so نقف تاع وهكا شغل الجراند مثل الاخرى هذه اللي هي الاولى بعد نديرو الفيرب نعاود. اوكي لما تكون عندك باسيف فويس اش في عليها الباقي يسمعني. اوكي باسيف فويس فرنسي والانجليزيه نفس القاعده. اوكي واش نجيبو دائما كي يكون عندك جمله كيما هذه. اوكي جمله كيما هذه اي جمله نبداو هذه الصغيره كاع هذه الصغيره. اوكي نحوسوا واش نحوسوا وين راهو السوجي. اوكي نقولوا subject هو لو سيرف هذه. اوكي لا بروتيكسيون سيفيل هو لو سوجي. اوكي لو فيرب هو évacuera صح
عندي الأوبجكت وهو لو بيجوتي يعني المفعول به سي صح؟ بيجوتي. فوالا لما نروح الباسيف فويس دائما وش يرجع؟ يرجع الأوبجكت الأول أوكي؟ الأوبجكت يرجع الأول بلاس لو فيرب بلاس عندي وش عندي؟ بلاس باغ بلاس سبجكت بس اوكي السبجكت مع الاخر اوكي هنا لو فيرب القاعده تاع لو فيرب نعرفوا اول نعرفوا هذه القاعده اوكي الاوبجكت بلاس لو فيرب بلاس باغ بلاس سبجكت من بعد عندي لو فيرب نحطوه على حساب لو طون تاع تاعو اذا كان الجمله هذه في البريزون لو راح يكون في البريزون ولا كان هذه في الباسي راح يكون نعم أكلت تفاحة مثل التفاحة أكلت من طرف أحمد. اكزاكتومون فوالا هذه هي كيما العربية كيف باسيف عندها قاعدة واحدة لكن بالانجليزية الفرنسية ممكن حتى تغلطي بلي فيرب كيما هنايا قالت لك هنايا سي فغي شكرا فرح لو بيجوتري نقولو سورا باسكو سورا ايفاكوي باسكو عندي لو فيوتشر ما نقولش دو او نقول ان سول او باسكو عندي لو بيجوتي عندي ماسكولين اوكي نقولوا ان لو كان عندي لا بيجوتري نقولوا او دو او والاو تاع فيمينان لكن عندي واحد نستعملوا سورا ونستعملوا ايفاكوي لو باس بارتيسيبي تاع لو فيرب ايفاكوي بار لا بروتيكسيون سيفيل فهمتوا؟ نفس القاعده الان حتعاود تقراها في الكلاس اوكي بصح جوست بور افوار اون ايدي هذا مكان اوكي ديكم سهله دونك واش عندي اكور اوكي اون انجلي الي بلي فاسيل اوكي بالانجليزيه سهله بزاف انا بور موا بزاف سهله على الفرنسيه اوكي سو انجليزيه اي ترو فاسيل مي صح نديرو دوكا اونجلي دوك كملوا السجل ديال الفرنسي نعم نكملوا قبل مي سنحلوا عندي 7 رحاب عندي نيميرو 7 قالك لو بيجو اوكي لي بيجو que les malfaiteurs ont volé étaient de grande valeur واش نقولوا حلها ميس مشينا فيك باسي كومبوزي ولا شنو هذا؟ لا بنتي قولي لي انت فاهمينه قال لك استعملوا قال واش قال لك accordez correctement le participe passé ميس كيما هذه تاع كيما السادس ولا كيما الباسيف فويس هذا هذايا نحوسوا له سي كوا لو بارتيسيب باسي تاعو سي كوا هذا ما كان بارتيسيباتي برك سي كوا البارتيسيب باسي تاعو تاع فولي واش نديرو له ثانك يو يا نقولوا عندنا لما نقولوا ايزون اوكي عندنا هنايا كيما هنايا هنا يس باسي كومبوزي ايزون فولي نديرو لو او اكشن ما كان اوكي avoir le facteur de pain jamais ماشي با فوالا فيري جود ثانك يو اماني ثانك يو ساعدنا فولي هذا ما كان بلا اس اوكي غلط ثانك يو ميس نقدروا نديروا لاكور مع افوار بصح ماشي في هذه الحاله من نقولوا مثلا ميس من نقولوا الى مونجي لا بوم هنا الا مونجي لا بوم هنا ما نديروش الاو بصح من نقولوا il les a mangé نديروا هذاك سي او دي نديروه قبل الفعل تما نقدروا نديروا لاكور اوكي دونك فوالا اوكي دونك لا دوزيام la victime a été poignardée اوكي في هذه الحاله عندنا a été poignardée كيما الباسيف فويس كيف a été poignardée par les voleurs واش نقولوا واش نقولوا ميس هنا نديروا لاكور باسكو لانه كاينه اف نقولوا نحو الاو نديروا اكسون فوالا اكسون فوالا باسكو عندي لا فيكتيم yes ok numéro 8 le titre du texte est en phrase verbale transformez-la en une phrase nominale قال لك راه يبدا بفعل تقلبها نومينال واش معناتها اي phrase nominale لا سو اي phrase nominale ما عندهاش تسمى جمله تبدا بالاسم ما فيهاش فيرب لا سو اي phrase verbale هي كل جمله فيها ان فيرب اي phrase nominale ما فيهاش فيرب كامل لما تكون عندك جمله فيها الفيرب واش نقول لما تكون عندك جمله فيها الفيرب اوكي لو فيرب هذاك نرجعوه ان نون فوالا
c'est quoi le verbe? هنا عندنا ايتي كومبريولي. كامبريولي. واش نقولوا هنا؟ واش نقولوا؟ نقولوا une bijouterie cambriolée à Alger. Cambriolé, c'est le verbe là. واش نقولوا؟ le verbe. C'est quoi le nom تاع cambrioler? Cambriolage. Voilà. Cambriolage. Voilà, واش نقولوا؟ Un cambriolage d'une bijouterie à Alger. Exactement, un cambriolage. Voilà, هذا مكان، اوكي؟ un cambriolage d'une bijouterie.